هلا بدنا اهل اليمن يقولوا لنا اذا عم ناكل صح. اليوم لأول مرة جاي أجرب المطبخ اليمني بنص باريس، مطعم حضرموت على اسم المنطقة الأكبر باليمن، بتشكل 36% من المساحة الكاملة لليمن. Kader, on va manger yéménite aujourd'hui. Ah ouais? Ouais. الصوص نعنع كزبرة وحر. أول مرة عم باكل مدفون. هيك حطها هون. هيدا المندي معمول على البخار ويلا. اتفاجأت انه عم باكل على الارض. كنا نحن وصغار ناكل على الارض، انه هيك عشاء خفيف كذا، بس انه ولا مرة مغدى هيك مع group اشخاص على الارض. عم نعيش اليمن. عريكة تمر، كنافة، شايفة قرفة دوق، هيل وقرفة. يعني الشاي اليمني ممتاز. صحتين يا جماعة.